السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة إيمانور، مرحبا بكم، 10,000 مرحبا. كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هاد la vidéo ديالنا قررنا نجمعوا فيه مجموعة ديال les survêts، لان بزاف تاع البنات اللي كيتواصلوا معنا وكيسولونا على les survêts. بالنسبة للمحل راه كيتواجد في شارع القدس، عين الشق، الدار البيضاء. كاين توصيل جميع المدن المغربية، ما عليك الا تواصلي معنا في الواتساب وت confirmer معنا la commande ديالك، وان شاء الله باذن الله راك حتى كتوصلك حتى لباب الدار وتا كتسلميها وكتخلصيها. مرحبا الف مرحبا، ما عليكم الا تسكرينيو اللون وتصيفطوا لنا المقاسات. وبالنسبة للمقاسات راه كيف ما تنقول البنات كاملين، ما عليكم الا تاخذوا شي حاجة اللي كتجيكم مزيانه وتعبروها بالسنتيم من الباط للباط، تشوفوا العبار شحال، وتواصلوا معنا في الواتساب وت confirmer يو la commande ديالكم، وان شاء الله باذن الله راه كنصيفطوها لكم، وكيف ما قلت لكم حتى كتوصلكم عادة كتخلصوها. ومرحبا بكم والف مرحبا. نبقاو مع هذا الموديل هذا ديال les survêts اللي كيجي شي حاجة top البنات، شي حاجة رائعة ومن ارقى الموديلات اللي دخلت عندنا الايمانور، شي حاجة top البنات. وتا بالنسبة للوينات راه كيف ما تنقول لكم دائما لون نسيكم في لون، شي حاجة غزاله، ثلاثة تاع القطع كيف ما كتشوفوا. وتا بالنسبة للبيسه التحتانيه كتجي غزاله، يعني تقدري تلبسيها بوحدها كيف ما غتشوفوا معنا في هذا الفيديو ديالنا. وتا بالنسبة لل survêt راه شي حاجة اللي كتبقى ضرورية تكون عند اي وحده في البلاكار ديالها، هكا خريجات مع الوليدات اولا خريجة بوحدك اولا ديري sport، اولا حتى بالنسبة هكا les courses ديال chaque jour. كيف ما شفتوا كيجي ال col بحالو بحال les manches، بحالو بحال التحت ديال داك التريكو، كيجي rappel ديالو كيجي رائع. هنا البنات راني لبست مقاس كبير عليا. بالنسبة للبنات اللي عندهم وزن زائد، الدبيديبات ديالنا الله يحفظهم وتبارك الله عليهم، هذه راها كبيرة، راه فيها المقاسات ما شاء الله تقريبا كتبدا من 44 وكتسالي في 54. وكيف ما قلت لكم قبل راه ممكن تلبسيها غير بوحدها. بالنسبة للبسه التحتانيه كتجي رائعة، كتجي يعني تقدري تلبسيها حتى على شكل لبيسه ماشي على شكل survêt. شفتوا البنات كيفاش كتجي غزاله، والطول راه كتجي طويلة حتى لعند الركبة. وتا بالنسبة للسروال راه ما كيجيش لاصق، كيجي droit هكا، ما كيجيش قابط على رجلين، والثوب ديالها صراحة غزال ومريح، وكتجي ب les strass كتجي زويونه. وتا بالنسبة كيف ما قلت لكم المقاسات راه كتلبس وما كتلصقش، شي حاجة غزاله، واللوينات ديالها كيحمقوا. السروال كيف ما شفتوا راه كيجي عريض، يعني ما كيجيش قابط على رجلين. وكاين هذا اللون هذا اللي كيجي غزال camel، انا من عشاق هذا اللون هذا، حتى حيت قليل ما كنلقاوش بزاف les survêts، كيجي غزال. وحتى بالنسبة يعني الجيلي كتقدري تحيديه وكيجي بعدا كيجي غزال، جوده ممتازة، كيجي imperméable وكيجي بال doublure، يعني شي حاجة top، شي حاجة مخدومة. ودائما كيبقى ال rappel في الكتيفات هو ديال اللون ديال ال survêt. كتلقاو تقريبا هاد survêt هادي كلشي لتحت ديالها كيجي في ال noir، وال gilet كيجي في لون اخر، ما عدا اللون الازرق اللي غادي تشوفوه معنا هو اللي كيجي لتحت ديالها، يعني ال pantalon وال tricot ديالها كيجيو في الازرق بحال ال gilet. اما هي كلها تقريبا كتجي هكا في ال noir، وال gilet كيتبدل. فيها اربعة اللوينات كيف ما غتشوفوا معنا، فيها ال camel وفيها ال noir وفيها البوردو وفيها هذا الازرق هذا. شي حاجة top البنات، يعني من اجود انواع les survêts اللي دخلنا عند محل ايمانور، شي حاجة غزاله. وكيف ما دخلت ما شاء الله البنات بداو كياخذوا فيها، يعني ما شاء الله شي حاجة راه هي هادره على راسها، ما نحتاجش نشكرها. واللي زادها جمال هي انها كيف ما قلت لكم كلشي غادي يلبسها، المقاسات الصغيرة والمقاسات الكبيرة. باش نكون صريحه معكم ماشي المقاسات الصغيرة، المقاسات المتوسطة حتى المقاسات الكبيرة، ما فيهاش ال petite taille، يعني مقاسات 40 42 ما كاينينش فيها. قلت تقريبا ابتداء من 44 حتى ل 54. المهم تواصلوا معنا بالنسبة للبنات اللي بعاد، او لا بالنسبة للبنات اللي قراب راه يلتحقوا بنقطة البيع ان شاء الله ب magasin ديال ايمانور اللي كاين في شارع القدس، وراه يقيسوا ديك الساعة، راه ما كاين حتى شي مشكل. مرحبا والف مرحبا. كيف ما كتشوفوا هذا التحت ديال ال survêt كيجي رائع. وبالنسبة للثمن ديال ال survêt 3 pièces اللي بينا قبل من هادي كيبقى ب 420 درهم، وراكم عارفين هذوك les survêts تقريبا راه 600 700 درهم، ما كاينلاش هذا. ولكن حنا ولفنا الناس ديالنا اثمنه مناسبة والبنات كاملين باش يستافدوا، يعني باثمنه مناسبة وجوده ممتازة. خليناها لكم غير 420 درهم ثلاثة القطع. بالنسبة لهذا الموديل هذا اللي كيبان دابا راه حتى هو كيجي غزال، غير هو راه ما فيهش المقاسات كبيرة بزاف، يعني حدو 48 وتقريبا كيلبس من 40 حتى ل 48. والثمن ديالو كيبقى لكم غير 320 درهم، ثلاثة تاع القطع. كيف ما شفتوا كيجي gilet doudoune وكتجي لتحت survêt، يعني حتى هي تقدري تحيدي ال gilet وتقدري تستغليها هكا مع الجاكيطه ديال الجين اولا مع يعني gilet اخر في لون اخر الا كان عندك. يعني انتيا ما شاء الله على كل وحده فيكم راه تقدر تخرج افكار من لبسه وحده ولا جوج لبسات، كتقدر غير تبدل القطع وكتخرج لبسه الثالثة. ها انتم البنات الزرق ديالها كيفاش جا كيحمق ما شاء الله، جا غزال مع البيض. ويعني البنات اللي دايرين الحجاب راه ممكن ديري châle imprimé، ممكن هنا مجرد افكار كنعطيها لكم مع les survêts. يعني كيبقى لك الاختيار وكل وحده واللون اللي كتفضل واللي كتحس به كيجي معاها. ها انتم البنات، ودائما ما كيجيش السروال زعما قابط على.